يبتهج بوجودها كما يبتهج سليمان بوجود الهدهد، لأن الهدهد كان رسولا بين سليمان ومملكة سبأ، وكاظم الكاظمي رسولا بين الشاعر وجمهوره، فمن خلاله تصل رسائل الشعراء. رأيناه كثيرا وهو يرتجز في ميادين الإهزوجة، وكان يدور فيها كما تدور الرحى. إنه الحبيب الذي قال: أنا المتوار دو يحرور العباس، النهر لما شهبت بخزرة والشلته. الشاعر الحبيب رحيم السيد، محفوفا بالصلوات. يا ابو صالح، يا ابو صالح ومو يوم احسب انفاس، يا ابو صالح ومو يوم احسب انفاس، الجيتك لان ضكتنا الوسيعه، مثل العاجر المشتاق الوليد، هيك اشتاقنا الحام الشريعة. الحضور الجميل، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عظم الله اجورنا واجوركم بهذا المصاب الجلل. قبل البدء عطروا مجلسكم بذكر الصلاة على محمد وآل محمد. ثورة حسين مو بس لطم واهات، ومو بس دمعة ونطبر لهامة، الحسين الما يطبق ثورة حسين الشرع يشكل عليه حتى بسلامة. ثورة حسين مو بس لطم واهات، ومو بس دمعة ونطبر لهامة، الحسين الما يطبق ثورة حسين الشرع يشكل عليه حتى بسلامة. الحسين الما يطبق ثورة حسين الشرع يشكل عليه حتى بسلامة. نعرف نلطم وما نعرف حسين، نعرف نلطم وما نعرف حسين، ايش يريد وشنه مبدأها الإمامة. بالباطل بالباطل رضينا وما رفضناه، استحقينا الحياة بلا كرامة. بالباطل بالباطل رضينا وما رفضناه، استحقينا الحياة بلا كرامة. مو ضد اللطم لا والكفل ذاك، مو ضد اللطم لا والكفل ذاك، ولا ضد اللي يشج براسه قامة. شعائر الله، شعائر الله اللي يعظمها إنسان، شعائر الله اللي يعظمها إنسان، وللمؤمن تظل أعظم علامة. من الذلة قال حسين هيهات ما نتأسى ليش احنا بكلامه. من الذلة قال حسين هيهات ما نتأسى ليش احنا بكلامه. كل من ما يثور بوجه الأصنام يصير بنفس مقعاده ومقامه. أنا قبل القراءة الثانية أريد أوضح في التوضيح. اليوم يا الله، اليوم المجتمع الشيعي ماخذ فصورة عن السيدة زينب سلام الله عليها مسبية، والمسبية مباح لجيش العدو، كل شيء يفعل بها. فالسيدة زينب تخاطب المجتمع تقول: الإصلاح البداه حسين من بعد أنا كملته، مسبية أروح شلون وبريشات عانخته. الإصلاح البداه حسين من بعد أنا كملته، مسبية أروح شلون وبريشات عانخته. الله اختارني، الله اختارني المشروع اصير اوتاد، والطف كان ناقص وانا كملته. الله اختارني، الله اختارني المشروع اصير اوتاد، والطف كان ناقص وانا كملته. ومن طاح الحسين الكون هيس مال، افزعت وبجف راس الكون عدلته. رسالة الله، رسالة الله أنا البي هذا الطاغوت ابن هند اللعين بقصر نكلته. رسالة الله أنا البي هذا الطاغوت ابن هند اللعين بقصر نكلته. وأنا المتواردة ويا حرورة العباس، النهر لما انشهبته بخزرة وشلته. وأنا المتواردة ويا حرورة العباس، النهر لما انشهبته بخزرة وشلته. طب الجيش من طبيت لأرض الشام، ولواء الكافل بيمناي شايلته، نزعت ارواحهم من سولفت للثقال، وبنكتة عبات الشام هدمته. نزعت ارواحهم من سولفت للثقال، وبنكتة عبات الشام هدمته. كلها تعارضت، كلها تعارضت، كلها تعارضت، والروس شبكت هيك، وقائدهم الفاسق بيد قيدته. كل ظنهم الوحد الشام هم طبيت، وانا العباس ويا الروح زارعته. كل ظنهم الوحد الشام هم طبيت، وانا العباس ويا الروح زارعته. يا شيعة وانا مو مسبية بارض الشام، يا شيعة وانا مو مسبية بارض الشام، بأمر رباني ودع حسين عائلته. يا شيعة وانا مو مسبية بارض الشام، بأمر رباني ودع حسين عائلته. ما ذن الشمر زحمانة بالتيواد، ما ذن الشمر زحمانة بالتيواد، بت ما عرف جبريل مزلته، بت الخلة سيفه مشابق ويا الروس، بت ما يقض بالحرب خاصرته. ما ذني الشمر زحمانة بالتيواد، بت ما عرف جبريل منزلته، بت الخلة سيفه مشابق ويا الروس، بت ما يكض بالحرب خاصرته. انا بت حيدر الرد الشمس بالليل، مو بت النزع والبينة دخلته. انا بت حيدر الرد الشمس بالليل، مو بت النزع والبينة دخلته. ولو ما موقفي كان ثورة الاصلاح ما ظل الهثر، ما ظل الهثر واندثرت بسكته. اخوي الشال فوق متونه حمل الدين، ومن بعد الحمل صرت انا شايلته. عد يمناك قلت لو بي لا ما يخيب، عد يمناك قلت لو بي لا ما يخيب ظنك والاصلاح الحرة كافلته. مشيت لهم وكان كابوس من طبيت، والامر الالهي هناك حققته. وختاما، مو مسبية يا شيعة تراني ويا شيعة بموقف الذلة، تراني مو مسبية يا شيعة تراني ويا شيعة بموقف الذل، لا تراني مو مسبية بارض الشام، اجانا من الاله الهام نحفظ حرمة الاسلام. مشيت ورافعانا الهام بعلمة حزمة مو بحزام، بعين جيوشهم اقزام ما يهمنا عدد وارقام، بعين جيوشهم اقزام ما يهمنا عدد وارقام. ما قيدني بن جوشن تراني بالتلقيد اجداد ال اميه. صلى على محمد وال محمد. احسنت سيدي.